جوزك بيشخر، مراتك بتشخر. اوعي تخلي جوزك ينام في غرفة لوحده لانه بيشخر. وانت اوعي تخلي مراتك تنام في غرفة لوحدها لانها بتشخر. ده هيترك عنده عامل نفسي سيء يخليه يبحث عن ذاته مع امرأة اخرى تحسسه بوسامته وانه شخيره ده موسيقى هادية. وكذلك مراتك هتفتح قلبها وودانها لأول راجل يقول لها انت مفيش زيك، ومش مهم اي حاجة تانية. احتوش خيره وانت احتوش خيرها، شخروا مع بعض.